السلام عليكم، مرحبا بكم مع الشيف هند. اليوم غادي نمشيو للبنان وغادي نديروا واحد الطبق لبناني رائع اللي هو سميتو le foie de volaille à la libanaise، الكبده ديال الدجاج على الطريقة اللبنانيه. اللي بغى يدير الكبده ديال الغنمي ولا ديال البقري لكم الاختيار. والتحدي ديالنا ديال كل حلقة كنوجدوا ل5 حتى ل6 ديال الاشخاص طبق باقل من 50 درهم، وندوزو نشوفوا المقادير اللي غنحتاجوا في الوصفة ديالنا ديال اليوم. عندنا الكبده ديال الدجاج، عندنا مطيشه، عندنا الروز، الشعرية العاديه، قزبور ومعدنوس، الحامض، العسل ديال ال grenadine، عندنا زيت المائده، ملحه، الابزار، فلفله حمراء، les épices ديال الشاورما، خرقوم، سكينجبير، ثومه والكوزه، وعندي الاعشاب المنسمه. انا غنوريكم فاش غادي نستعملوهم. دابا غادي ندوزو نوجدوا الروز ديالنا هو الاول. كناخذوا الزيت وغندير هاد الشعرية غنحمصها. واحد السر من اسرار هاد الطبق، الروز اللي غادي نستعملوه هنايا خصو يتشلل بالماء سخون. من بعد ما تحمرات هاد الشعرية غنزيد عليها الروز وغنبللها، غندير شوية ديال الملحة باش نسم الطبق، وندوزو نوجدو الكبده مشرمله. اول حاجة غنحتاجو بزار، فلفله حمراء، شاورما، شوية ديال الخرقوم، سكينجبير، الملحة et la mélasse de grenadine. هذه هي الاضافة اللي كيزيدو هما في الطبق ديالهم. انا غندير 2 معالق كبار قزبور ومعدنوس، غنحك شوية ديال الكوزه طرية والثومه، غنزيد زيت المائده، نحاولوا كاع هذيك القامة تدخل فيها مزيان. دابا غادي ندوزو نشوفوا كيفاش غادي نوجدوا السلطة ديالنا ديال مطيشه. غنقطع مطيشه عاديه. Le plus ديال هاد la salade والنسمه ديال هاد الشلاضه كاين في الاعشاب المنسمه. عندي هنايا l'aneth، عندي الحبق، عندي la ciboulette، وعندي القزبر ومعدنوس. غنقطع هاد les herbes aromatiques كاملين وغنزيدهم عليها وغتشوفوا النتيجة كيفاش كتجي زوينة. نزيد عليها حتى هي la mélasse de grenadine. دابا هاد la mélasse غتزيد حتى هي تفيق المذاق ديال المطيشه. العصير الحامض، الكبده اللي شرملت ودرتها كطيب وجدات، جاتني la sauce ديالها غير شوية ما خاطراش حتى لاخر لحظة، وقررت نزيد لها النشا باش تجي زوينة. الشلاضه ديالنا وجدات، الكبده اللي شرملت حتى هي وجدات، الروز مع داك الشعرية اللي قليت في الاول، هانتوما كتشوفوه كيفاش محلول، لا هو ولا الشعرية وجد. ما بقى لي الا نقول لكم نعاودوا نتلاقاو باش نشوفوا طريقه تقديم الوصفة ديالنا. الطبق النهائي ديالنا ها هو وجد. Il éclate en bouche بحال شي بونبون. التحدي ديالنا بحال كل حلقة اننا نوجدوا ل5 حتى ل6 ديال الاشخاص طبق باقل من 50 درهم. كنعطيكم موعد في الحلقة المقبلة ان شاء الله مع وصفه جديده، رحله جديده. Bye bye.